سيد ولادك، جاوبه جاوبه. شو اقول له؟ ابو نذري جاوبه. سيد. سجاد. حبيبي. يا اخي انت وين رحم الوالدين؟ سيد ان شاء الله ماكو شيء، زوين اخذ سيارة وقال لي امشي وياي وورط ماني شو علي. انا قاعد يمكم زيوني تدري هذا يدور الحجة علينا. سيد تعال، هاي هنا بالباب، تعال اطلع بالباب، اطلع. اي اطلع اطلع. اطلع بالباب احنا. لا قفل الجوامات. قفلت. اطلع عنا بالباب، هاي السيد. ابزين السيارة وقفلها. سيد شو تريد شو تريد؟ قل بس قل له راح نوزع للمتابعين سجاد، بس قل له. سولف وياه؟ يلا يلا لك دقيقة. لك دقيقة. نص دقيقة. يلا بس هاي. يلا. اسمع صوتك، يلا سولف. يلا قول. تعال. ما رخصتك سيد. يلا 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 طي دقيقة طي دقيقة. انا ما نشغل سيد والله، شو تقول؟ سجاد انا قاعد يمكم هو بخدمتك. لا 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 سيد، لا لا زوين. سيد والله العظيم والحسين انا ما شغل، هاي الفلوس يم زوين. اكبر لوت يا. انا شو علي؟ يلا يا يمي يا يمي ذني. ها روح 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 روح. بس وقف، خله اهدد هذا وجهه. باوع العطر وذن الفلوس كلهن للمتابعين، تصبح على خير، وسيارتك بالفطور اجيب لك اياها. زوين راح تسوي لي مشكلة، وين الولد؟ اعطيني اعطيني اجاوب. يا اخي شنو شل علي يا جاوب اخي؟ جاوب. اقول له سيد ها سيد. سجاد. سيد والحسين انا ما علي، يعني سيد لا تدخلني رجاء، انا احبك واحترمك. طيب. سيد هذا سيد هذا زوين وياك وانت حل الموضوع. سيد سجاد ما له علاقة، طلع من الموضوع. okay؟ احنا مو صالحنا وطيتك نقال. 250 مالتك اخذتن؟ اخذتها. هذا هو، اطلع من الموضوع. سيد ولاء. شو تريد يا اخوي؟ هذا العطر مال سلطان العرب بيش تبيعه بالمحل؟ هاي سلطان العرب مو انا اسولف لك عليه، خليهم بيت ليش اسولف لك عليه؟ بيش تبيعه بالمحل؟ غالي غالي والله. بس وقف. 40,000 جملته. راح ابيعه ب 35، هو والتوصيل مالته مجاني، وش عندك سوي؟ والفلوس هاي بالسيارة مالتك راح انا اتصرف بيهم بيدي واعطيهن للمتابعين كلهم. لا سيد العطر ما يبيعه غالي، تخسر بيه، انا ما اقبلها. لا لا بس الفلوس. فلوس حلال علي، مبرود ذمه. الفلوس عمي، الفلوس خذوهن. مبرود ذمه؟ مبرد ذمه. رحم الله والديك، انا برد ذمتي بال 250,000 اخذتهن، بس زوين حلف ودع، زوين حلف ودع شهر رمضان، العطر وهاي الفلوس راح اوزعها للمتابعين، بعد انت وياه. تعالوا يلا جاي جاي جاينك جاينك سيد، خايف على السيارة اخوي، يمشي خلينا لا خل نروح، امشي يلا يلا. انا بران الذمة على 250. وداعت ام سجاد خاطرك راح ارجع، وحق هذا الله، وحق هذا الله خاطرك راح ارجع، والا اخذ السيارة والفلوس والعطر وانا اروح للبيت. هو بعد انشره للمتابعين، اقول لهم يلا فوتوا على هذا الحساب، هذا 35، يعني يطبوا له جيش، شو يسوي؟ والله بعد ما له شغل خويا بيناتكم. شيله خل نروح، انا اعرف شلون احلها وياه. والقرآن اذا ما اخسره خسارة بهذا الشهر عظيمة ما اطلع انا، تدرون ليش؟ لان قهرني هو صح جاب لي التليفون okay، بس قهرني، قلت الا ارجعها له، وارجعها له تدرون بشنو؟ بس تريد الصدق؟ ارجعها له برزقه، والله الا اخسره والله. بس هو كسر تليفونك لازم تخسره زيادة. هو بالعطر؟ اي لازم تخسره. هو بالعطر راح ابيعه ب 35. يستاهل هذا السلطان العرب هذا، شوفوه بس افتح لي افتح لي افتح لي يا سجاد، هذا بعد هذا باعوا ابو كركوشه، هذا عطر يقتل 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 يقتل، اذا ما امشيه ب 35 وعلى عناد السيد ما اطلع انا، والله عناد. يستاهل يكسر 13 عمي. هيك تسوي بيه يا سيد. سجاد شوف ذني هسه، عوف ذني يعني قلبه يعني هسه شوف اوقف يعني هسه، بس اوقف بس يعني بس اوقف، انت رجال ابن اصول وتعرف لها، راح اطب لبيتكم. لا لا اذا حاجاني سيد ولاء. لا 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 بيتنا خرب وياه والله. هذا يعني العطر راح اطلبه عليه وانت فلوس والله كل طلب كل طلب اذا ما اخلي وياه 25 ما اطلع. سجاد خويا هاي الفلوس، هاي الفلوس والعطر والبصمه، ذني امانه يمك. انا شنو قلت لك بالباب؟ بس دقيقة دقيقة بس دقيقة، شنو قلت لك بالباب؟ بيطبخت الناس ما اقدر اصيح هسه بيتهم. بصمتك ورجعت لك صلى على بصمتي منو اخذها؟ يا اخذ بصمتي. بصمة. ايه. بصمة؟ اي اخذ. لا اخذها. انا اخذته، يلا ايش تريد سوي. زيوني، اذا نطلع من هنا عمي شو اريد اسوي بيك بعد؟ زين لا زين، باوع. انا قلت لك الواجب بصمة، تعطيني مكافاة. شنو تريد باوع؟ شنو تريد؟ احنا ذبح خطف اخوي ما ادري ايش سوى. لا بس هو تابع علي مو هو. ليش شغل؟ عم اعطوني بس العلاس. العناس؟ إيه. بس سيد هسه لان امانه سيد ما تاخذ لنا، خليني يمك. والله ما اخذ. امانه. بس اعطوني البصمة. وانت قاعد امانه مني يقول اعطيها. هسايد تبيك خير، المسني المسني لان دخيل على السجاد، المسني يلا يلا المس، لا المس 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 اذا تبيك خير المس. مو تعين بي. والله.